واحد يتقدم على الثاني وما حد من عندنا يمد ايده وما نعرف شنو يخوفنا. بلكي تفاعل خير يجرب واحد على الثاني يعرفنا. قالوا متكبر، قلت لهم لا حباب وخوش انسان. من يسلم مو متكبر بس خجلان، ومن يزعلونه يصير احلى، وقمت اتمنى يضل زعلان وجي بعيونه. لو فات يسلم يوميا قمت انغث مني يغطيهن بالنظارات الشمسيه. وصحبان الصدمه وبافعالي صاير ما احكم للماضي ولا ينزل دمع الاغنيه. سيلون شبيك وقلت لهم احلى احساس ما يتوصف، ما اريد اعرف شنو هالبيه. ما يدرون ايش قد محبوب وشفاف وصاحب شخصيه، شفته وكان بنص الجنه. وقمت هواي اشياء اتمنى يطف كتفي بكتفه وتوقع كل اوراقه بنيه واللمهن وتعذر منه. لا يدري المظلوم بروحه ولا يدري من البيده يطيح. حسبي وحسيت بقلبه وعدت مرحله التلميذ. خذني بعيد عن اللي يشمتون درب العاقول، ما خلى برجلي جف. كثر هالناس اللي تنتظرنا طيح بهم، هم الضايع بصحراء ميه بحلقه جف. تجفيني بحكي ذره من الصدق ما بي، اللي يغني ما يعجبه بس حكي الدف. تريد تروح روح ذاك الدرب مفتوح، بس لا ترجع وتحملني ذنب طف. ولا تنكر عهودك ترى عهدك جديد، مثل الخانة رجلها وحلفة المصحف. خليك يم اللي يريدك وتبقى عزيز، الكنز يرخص لو طلع من متحف. اليمتى تظل قومة تهمك روحة حبيب. وين الادمان وين اليم يضعف، وين كنت بطولة اكسر خشوم. اشوف كسر بي ظهر واحساس مترف، ولاموني من بعدك ايش كثر. لا مات مريض القلب من فرقاك، عدل انت تضحك حيل. لا مات النفس من غيره علي. طبخت الحصب ناري وانت حد نيو بيجاني شمر هجرك. وانت حد تصير انت بمكاني، ثواني وذوق مر فرقاك بيه.